بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنرحب بكم في قناة معلومات بلا حدود. هي واحد القناة ثقافية معرفية ترفيهية تعليمية. يعني أنا غنحاول نبدأ بدرس إكسل. إكسل بلا حدود. علاش إكسل بلا حدود؟ لأن الإكسل أصبح اليوم من المسلمات في الحياة العملية. يعني أن أي أنونس ولا أوفر دومبلوا الا وكنلقاو بان ضروري بان خصك تكون عارف البيروتيك صافي. يعني تكون على الاقل انك تكون كتعرف تستعمل الاكسل، الوورد، باوربوينت. انا غادي نهضر على الاكسل. يعني هاد نهضروا المهم نهضروا على الاكسل بالنسبه للوورد، باوربوينت والوورد والباوربوينت ودي يعني ودي زوبسيون اخرين نخليهم من بعد ان شاء الله. الاكسل كيعاوننا في الحياه كما قلنا، كيعاوننا في الحياه العمليه. يعني ان الا قبطنا الناس الكونطابيليتي كيكون عندهم بزاف ديال لي شيفر، يعني انهم كيستعملوا الاكسل لانه ولا كما قلت من المسلمات. نبداو على بركه الله. اول درس ديالنا، اول حاجه غادي نشوفوا كيفاش غادي نفتحوا واحد فيشي اكسل. كنمشيو كنكليكيو على بوطون غوش، كنمشيو نوفو، كنلقاو فوي دو كالكول مايكروسوفت اكسل. يعني انه تو كتسير من مايكروسوفت اكسل. كنكليكي هنا، كنكتب نعطيه ان تيتر، يعني واحد العنوان كيف ما بغى يكون. مثلا نسميه كور كور 1 1 في الانتري. هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه هي اننا كنمشي كنكليكي على اكسل، يعني بوطون كوش، كنمشي كنهبط هذه اونومي، كنكليكي عليها. نقدر نموديفي، نقدر يعني انا دابا كديك لاكسي باش انك تكتب ليه بغيتي. يعني داك الاكسل كتعطيك واحد السميه. كنفتحوا الاكسل ديالنا. ملي كنفتحوا الاكسل ديالنا كنلقاو فيه بانه كيحتوي على بزاف لي زوبسيون. كاين افيشاج، ابوي، كاين انسيرسيون، ميزون باج، فورمول، دوني، ريفيزيون، افيشاج، ايدي. كاين نيترون للناس اللي مانستالين نيترون. اليوم حنا غنركزوا على هاد لوبسيون هذا هنا. كنلاحظ فيه بان فيه كولي، كاين فيه كولي وكاين بزاف لي زوبسيون. حنا الدرس الاول ديالنا غادي نركزوا غير على ما هو ما يسمى بالجمع ولا موين، لان هادو كنستعملوهم في الحياه العمليه كما قلنا بزاف. كيفاش نبداو على بركه الله. نبداو نحطوا لي دوني ديالنا. يعني نحطوا لي دوني ديالنا، غادي نديرو ان طابلو. يعني انهم غنديروا لهم واحد لو طابلو، يكون ان طابلو اكسل. كما قلنا اكسل كيساعدنا على الحساب، يعني الكالكول. وغادي نحاول نشرح يعني بطريقه عمليه سهله، يعني عمليه. قلنا نبداو نحطو لي دات ديالنا. هما الاولى مثلا جونفي. هنا واحد المعلومه الاولى. هي اننا فاش غنكتب جونفي ماشي غادي نكتب حدا فيفري، مارس، افريل، اكسيتيرا. لا، غادي نكليك على جونفي. عندي هنا كنمشي لهاد القنيته كيبان هاد الزائد، كنضغط دروا وكنجر وكنسيليكسيوني. هانتوما الا لاحظتوا كيعطيني هنا مثلا مشيت حتى ديسمبر كيتغير. فوالا. المرحله الثانيه غنقبطوا هادو هنا وغادي سميتو، وغادي نجي لهاد الخط هذا فاش كاين الزائد نبرك على بوطون دروا ونحرك. يعني كتبقاو تياخدو نفس الكازي كياخد نفس السباس ديالو. هنا كنجيو هنا كنكتبو لي برودوي. باغ اكزومبل عندنا ان برودوي ا برودوي بي كنبقاو برودوي سي، برودوي دي، برودوي او، اكسيتيرا. يعني كنبقى غادي بهاد لي برودوي هادو. سميو ان، سميو لي برودوي بي. دونك هاد لي برودوي
كنحطو فيهم دي شيفر، يعني ا بي سي، يعني يعني ا بي سي. يعني ليكزومبل هنا هاد البرودوي بعنا فيه في لو موا جونفيي 12 34. دونك انا غنحاول نكتب هاد لي شيفر، من بعد نستأنفو عملية حساب. المهم كنحاول نكتب هاد لي شيفر ديالنا هنا. يعني كما قلت بان الاكسل يعني انه مهم في الحياه العمليه ديالنا. يعني اي واحد خدام في شي دومين، سواء في ليطا سواء في البريفي، الا انه كيحتاج الاكسل. يعني كما الاكسل، الوورد، باوربوينت، لاكسيس، هادو دي زوتي اللي المسائل، دي زوتي اللي كتعاوننا في الخدمه بزاف بزاف. هذه انطلاقا من التجربه ديالي انا شخصيا. المهم يعني غنحاول نشرح مجموعة من الدروس. يعني كل حصة غنشرحو فيها يعني بعض لي زوبسيون. هنا كما قلنا غادي نركزو على الرسوم. هنا غادي نكتبو التوتال، هنا نكتبو موين. دونك التوتال ديال هادو، يعني كاين دو ميثود. لا ميثود الاولى التقليديه الكلاسيكيه العاديه، يعني نتاع كاريكاتريس. يعني كنجيو كندير تساوي هنا، تساوي في الكاز ديال التوتال كنبداو 12 زائد 34 زائد 56 زائد 4 زائد 49 زائد يعني كنبقاو غاديين بهاد الطريقة هادي حتى النهاية. يعني هذه طريقة كنسميها طريقة كاليكاتريس، ولا الطريقة العادية، لأن ما نحتاج فيها لا إكسل لا والو. ومن بعد كنديرو أونطخي، يعني 483. ولكن هاد الطريقة باش غادي تزيد ديرها تابليكيها شوية ثقيلة. دونك ليكسل كيعطينا واحد لوتي ديال لاسوم. هاد لاسوم نحيدو علينا هادي، دونك كليكي على لاسوم، كنجي لهاد الكازي لاسوم، يعني كنكرك هادي، كليكي عليها ان كليك كتعطيني هاد لي زوتي. كاين لا مويان ام بي ماكس مين. يعني ولا كليكيت هنا كتعطيك بزاف ديال لي زوتي اخرين كيتستعملوا، ولا لي فونكسيون اللي كيتستعملوا. هادي ستان فونكسيون. يعني كنبرك هنا كندير الصوم، صافو دير يعني اوتوماتيكمون تعطيني واحد لاصوم هنا. يعني هاد لاصوم، يعني انا ماشي شرط انني نقدر مثلا انني نجمع ما بين جونفيي وجويي، يعني نمشي ما بين جونفيي وجويي. نقدر نزيد حتى نقدر نمشي من جونفيي لاكتوبر، نقدر نزيد نوفمبر، يعني على حسب انا البوزوان ديالي. اونطخي، من بعد كنجي هاد الكازي هادي كيبان لي هاد الزائد بوطون 3 وكنسيليكسيوني، صافي دير ها انت. يعني عطاني لاصوم ديال كاع لي برودوي. لا موين نفس الطريقه كنمشيو لاصوم، ها كاين لا موين، مي لا موين هنا عطاتني توتال. يعني كنجي كنعاود سيليكسيوني هنا حتى الشهر اللي بغيت كندير له موين. دونك
وكنجر. دونك غنستعملو واحد لوبسيون وحده اخرى اللي هي سميتها غيدوي ديسيمال ولا اجوتي ان اون ديسيمال. دونك غنمشيو غيدوي ديسيمال. دونك كنكليكي هنا عليها كنستافدو بان كيتنقصو. فوالا كنكليكي قلنا دوزيام ايطاب غنستعملو نديرو في ان طابلو. هاد لو طابلو هذا كنمشيو عفوا يعني نشرحها. كنكليكي كنمشي لهنا هادي بورديو انفيريور كنكليكي عليها كتعطيني بزاف ديال لي دري هنا نقدر نستعملهم لي بورديو. كنمشي كنكليكي عليها كتعطيني هنا مثلا هنا. دونك يحطونا بان واحد الكازي يعني ما عنده حتى شي معنى ما فيه حتى شي حاجه. دونك جوج حوايج اما كنمشي لهاد بورديو كنمشي اوتر بورديو كنتسنى كتعطيني هادي كنحيد هاد لوطري الخط هذا وكنحيد هاد الخط هذا وكنكليكي كنجي ما كنلقاهمش. هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه كنجي هنا وهذه الطريقه سهله وكناخذ هاد الزائد وكنجر وكنرخي. دونك كتلقى بانه تحيد. غنشوفو بالنسبه هادو الا بغينا نعطيو لهاد لي برودوي يعني لي كازي ديالهم نلونوهم ونعطيوهم دي فو يعني ونكبروهم ونعطيوهم دي فورم كغا. كنمشيو كغا فوالا ولا كونترول جي كتكليكي عليها هنا كنمشي نعطيهم فورم اللي بغيت يعني الكباريه اللي بغيت سويتهم يكونوا كبارين. من بعد كنمشي لهنا سي لا ميم كغا مثلا انا لاحظت معايا هاد المويان وهاد ديسمبر نوفمبر يعني ما حاولوا يعني كيبانو ما مقادينش كيما كالعاده. كنجي هنا وكنجر هكا شويه حتى كيتقاد ليا فوالا. كنجي كنلقى الاكسل هو هذا. دونك سي بون. دونك كنجي نعطيهم ان كولور كنسيليكسيوني البارتي اللي بغيت يعني كنجي هنا كنعطي له كولور اللي بغيت هنا ولا كنمشي لهاد لابارتي هنا اوتر كولور كيعطيني كاين كون ستوندار ولا الا بغيت انا ندير شي كولور بغيتو لي يعني سي لا ميم بالنسبه لهنا. وهكا الدرس ديالنا الدرس الاول ديال اليوم يعني شفنا الجمع ولا مويان يعني هذه يعني بواحد لا ميثود اللي هي سامبل سهله سلسه يعني اي واحد يمكن يستعملها. وحتى لهنا كنقول نودعكم وكنقول لكم الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا بالله يرحم الوالدين وما تبخلوش علينا بواحد اللايك والاشتراك في القناه نتاع معلومات بلا حدود. السلام عليكم.